الشيطان الرجيم. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى. سبحان الله. سبحان الله. وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. سبحان الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. سبحان الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. سبحان الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين.